السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم باش نعملوا لكم البراونيز اللي وعدناكم بها، بيسكو اللي طلبوا البراونيز اكثر من اللي يحبوا على الموس والشوكولا، وجماعه اللي حبوا على الموس والشوكولا زاد بقدرة ربي تو نعملوها لهم نهار اخر. تو بدينا خدينا بخاطر الاغلبيه. نبداو على بركه الله. عندنا هوني 350 غرام شوكولاته كحله، شوكولا نوار قصيناها، شوكولا نتاع كوفرتور اللي خديناها. نعدو بالفرنسي للجماعه اللي ما تفهمش العربي. 350 غرام شوكولا، فوالا 350 نوار دي شوكولا نوار دو كوفرتور، 350 غرام. معاهم 340 غرام دو بور رامولي، بور 340 غرام زبدة بحرارة الغرفة المطبخ، يعني مش تبدا مازالت كي خرجتها من الفريجيدير، نخليوها تطرى شوية. عملنا 420 غرام دو فارين. الفارين نعملوها يفو تاميسي بور ايري، نعملوها بالصفايه باش نهويوها باش تطلع لنا بالباهي. يفو توجور ايري لا فارين pour les gâteaux, tous les gâteaux. Il faut toujours aérer. Gousse de vanille. Gousse de vanille. Pour les Tunisiens اللي ما عندهمش لي جوز دو فاني، تستعمل باكو فاني هكا ولا لا؟ باكو فاني ولا مغرفة قهوة، باكو سكر فاني وبيان فاني ليكيد. عندنا هذيك موجودة في تونس، مغرفة قهوة ومغرفة قهوة، مغرفة قهوة فاني ليكيد، و 200 غرام دو سكر. Voilà, 200 grammes. Oui, 200 grammes de sucre granulé, sucre normal. Ou 7 câbles d'arbon, 6 œufs. On va maintenant, on va faire le tout, on va mettre le tout, le chocolat et le beurre, dans un bain-marie. Voilà. On va mélanger le beurre. Voilà, avec le on chocolat. mélange le beurre. نخلطوا الزبدة والشوكولا ونحطوهم في حمام مائي باماري فوق الطنجرة. هاي الطنجرة ديجا قاعدة تغلي، باش نحطو فوقها لازم ديما في الباماري يلزمك تسخن الماء قبل ومن بعد تحط. تو باش نبداو باش نذوبو الشوكولا. نقص من النار معناتها كيما نقص من النار. تو باش نذوبو الشوكولا نتاعنا ونرجعو لكم. تو واش عملنا وين وصلنا؟ تو ذوبنا الشوكولاتة بالزبدة هكا، عملنا لها باماري، voilà حمام مائي. اهو. On a fait fondre le chocolat et le beurre ensemble dans un bain-marie. واش نعملوا لها احنا توا؟ واش باش نعملوا كي تذوب الشوكولاته وكل شيء؟ خليها تبرد شويه، نبردوها شويه خاطر سينو علاش؟ سينو من بعديك العظم يبس، ماعرفش كيفاش يقولوها، العظم يطيب. فوالا يفرقت يولي تفتوف، فوالا يولي يجيونا دي غرومو غرومو تروفات، يولي اومليت دو شوكولا. دونك يلزمنا نبردوها بالشوكولا، يظل يذابت بالباهي. سي بيان شويه زبده، ما نخليك تذوب وبعد نرجعو. اوكي هيك الشوكولا خليناها تبرد. اللي يحبها تبرد في ساعه يحط تحتها كلاصون ما تخليوهاش تولي ثلج، تبردوها. entre temps معناتها نقعدو نعملو الكوس دو فاني نقرقشوها. فوالا خاطر فما اللي ما يعرفوش يستعملوها الكوس دو فاني، خاطر احنا في تونس ماهيش حاجه موجوده بكثره، غاليه شويه وماهيش موجوده. نشقوها كيما هكا سكينه تكون ماضيه شويه. فوالا
نحاولوا نحيو منها الفاني الماكسيموم. فوالا. هذا كيف تتثني هذه نحاولوا نخرجوها قبل ما تخرج منها الفاني بشويه. كصباي ولا بالفاني. تو الفاني كي نحيوها شنو نعملوا بها هذه؟ نلوحوها لا هكا توا لا القشرة تصلح، راهي نجم تحطها في السكر يولي لك سكر فاني. اه بون يولي دو سكر فاني سي اكسترا. ريحته ديجا كي تحل الدبوزة ريحة كلها فاني. دونك نستغنيو على باكويت الفاني نشريو فيهم. اليوم ماعادش نشريو دونك حتى كي تبدا غاليه دونك تولي رونطابل هكا ولا بيان سور. والريحه نتاعها مبنها نشم فيها انا الريحه طالعه. هذايا توا واش نعملولو؟ نحطوه لهنا فوالا نحطوه قد ما تحط. انا ما نلوحهمش نحطهم كلهم في السكر. نقولكمش الريحه مبنها سي سون تري بون. ريحه بنينه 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 مش نورمال. يعني يولي واحد حتى القهوه نتاعو يحط فيها سكر على فاني. وي Oh, c'est extra. Merci pour le conseil. Astuce. Ouais. Une astuce باهية. هلا سكر فاني نتاعنا توا بون احنا خلطناهم توا فاني بسكر. اما نصبوه مع الشوكولا خلطوه. تو بردت الشوكولا نتاعنا. هي هيك ولات تنجم تمسها بصبعك ما تحرقكش معناتها. تو واش باش نعملو؟ نحطو العظم. تو باش نحطو نزيدوها العظم. فوالا نحطو العظم. ولا فويتي العظم. فوالا اون اجوت لي زو اي متخلطش بالمعيز، نخلط بالفوي. نخلط بالفوي خير. اوكي هي من الستار. بعد احنا باش نخدموها بالمعيز نو. Donc, dans la cuisine, on ne perd rien, on ne jette rien, et on ne perd rien. ما نخسرش شيء في الكوزين. هكا خلطت شفتها. On n'a pas besoin باش نخدموها برشا، جيت نخلطو كهو. فوالا تخلطو كهو. On va tamiser la farine. Oui. Ouais. C'est une recette américaine pour ne pas être orgueilleux. Les Américains ديما يخلطوا كل شيء مع بعض فيسا فيت في ويعملوا الغسات نتاعهم. دونك انتي في البراونيز هذه لاستيس نتاعك. تخلط لي زو افون. وي لي امريكان. Voilà les Américains. C'est un secret, donc avec les brownies diffèrent des autres. Ouais. Elles sont vraiment extraordinaires là, مش normal. في البن elles sont succulentes. هما les Américains يخلطوا الفارينة avec le chocolat ou du beurre. ومن بعد يزيدوها العظم. دونك تخرج الزيت نتاعها يخرج تبدا ملبده. ولا برشا يعملوها البراونيز تبدا ملبده مش باهيه. هذه استيس نتاعك. برافو شيف. انا نعطيكم سكري. سي ان سكري اون استيس اللي انت طلعت بها تاع اكسبيريونس بيان سور. هذاك علاش حبيت تخلطوهاش برشا نحبوا نودكم بها. Tu peux mélanger avec le maris. تخلطها شويه تخلطها برشا تخرج الزيت.
Voilà. On évite باش نحركوها برشا. Voilà. Merci chef pour le conseil. De rien. Avec plaisir. ماذا بينا كنت تبعونا برشا مشكل ثمانية بركة ولا 10 من On va faire beaucoup de surprises. Je vais vous donner un secret pour celles qui nous suivent, qui sont fidèles. Je vais un groupe et on va choisir les meilleurs. Voilà, باش نعطيهم les secrets et les astuces. Donc حاولوا باش تكونوا nombreux باش هكاك الناس الكل تتعلم علينا برشا حاجات. Voilà. وباش نعملوا زاد دي فورماسيون هذوكم فورماسيون ça sera معناها avec un prix معناها abordable pour tout le monde. توا entre temps احنا حطينا الكوشه هنا. الكوشه نحطوها تسخن وطبقت ديجا غلفنا بال بابي كويسون باش ما يلصقش. والكوشه كيل تمبيراتور 160 دوغري. 160 degrés بالمروحه فوالا. واذا كان ما عندناش مروحه شنو نعملوا؟ مثلا احنا في تونس باغ اكزومبل مش الكل عندنا مروحه. تزيد قداه تزيد 20 دوغري معناتها 180 دوغري ولا 180 درجه من فوق ومن اللوطه وهي توا تخليها entre 22 minutes و 25 minutes. بالنسبه بالمروحه، بالنسبه من غير مروحه نقصلها في الكونتيتي نتاع الواحد نتاع الفطير. انا نحب برشا الشوكولا وبنتي زاده كيف كنا نحب الشوكولا دونك جاجوت شوكولا شيبس دي بيبيت دو شوكولا. احنا عندنا في تونس لي بيبيت كعاب الشوكولاته هذه عندنا احنا شوكولا حتى هون فما لي بيبيت بالانجلي شوكولا شيبس. انت تحب هذوما يظهر لي عندنا حتى هذوما موجودين عند اللي يبيعوا الحاجات نتاع الحلو. وبيان سينو فوت اللي ما فماش بيبيت نعملوا انا نعملها في تونس لي بيبيت تجيبنينا زاده. انا الغسيل هذيا نجمو نحطو زبيب مثلا ما يجيش فيها زبيب. بنتي ما بتحبش الزبيب. اي يجيش فيها زبيب مثلا. هي الغسيل اوريجينال ما فيهاش زبيب. هي خاطر لو فرضنا واحد يحب يحط زبيب يعني يجي نجمو تحط مي بون. انا جو بوز دي كيستيون خاطر فما دي نجم تستويها دي زامي اللي يسالوا فما اللي يقولك نحبها بالزبيب باغ بون سا فا شونجي ان بو. اللي ما عندوش سباتول يعمل بيدو هاكا باش ما نصعبوهاش عليكم ما ناخذوش دي حاجات. فوالا حطها في الفوق. On va faire cuire à 160 degrés avec chaleur tournante pour 25 minutes. Voilà. Merci chef. هاكا الجاتو قاعدة تطيب. باش نعملو الغاناش ناخدو 240 مليلتر دو كريم دوبل ميتي في تونس كريم ليكيد انت عملت بون بور لا تونيزي عندنا كريم ليكيد ديليس ولاو يعملوا لنا كريم ليكيد فما دي بوتاي دو كريم ليكيد. و بور لي بروفيسيونيل فما يبيعوا في لي غروسيست يبيعوا الباكوات كبار نلقاوهم هذوك سبيسيال باتيسري. On va faire bouillir la crème double. C'est, je pense, 35% de matière grasse. Ouais. Et حتى في تونس نعملها. On découpe le chocolat en petits morceaux. Voilà. Le chocolat, c'est 360 grammes. 260 grammes, voilà. 260 grammes de chocolat. Chocolat noir. Voilà, chocolat noir. Et ta couverture, hein. Voilà. La même chose. C'est
60% de sucre. Ah, il y a du sucre dedans? C'est sucré? Les 60% de... Ah, 60% de cacao, moi je sucre. Cacao. Voilà. C'est un peu amer. Ouais. Le goûter, c'est amer. C'est pas trop sucré. Voilà. On a quand même des bulles. Donc, Tu m'attends un peu. Tu peux le laisser un peu sur le... C'est pas facile, hein? ouais, c'est ça. Voilà, j'ai presque fini. Donc, let's feel. Donc le chocolat, on a découpé le chocolat en petits morceaux. Ensuite, on ajoute la crème double. Et on mélange avec le spatule. On mélange. On centre avant. قطوس. Donc le chocolat voilette une ganache Voilà, crémeuse. notre ganache. Elle est excellente. On ajoute Combien on ajoute du beurre? Tout ça, je mets tout ça? non, une cuillère. Voilà, Une petite cuillère? voilà une petite cuillère. Ok, Une petite cuillère. D'accord. C'est pas grave. C'est juste pour Le secret? تعطي une brillance sur le... Donner une brillance. Voilà. Voilà. تعطيك اللمعة. اللمعة المزيانة. باش الشوكولا نتاعنا تبدا هكا. شوف ديجا لا ديفيرونس. بارتي اللي فيهم الزبدة شوف كيفاش وليت. هذه بزاف هذه اللي هنا اللي بون هي مازالت سخونة تضرب كلها تلمع. أنا لا ديفيرونس كو كيف تجي تبرد تقعد بريونت avec le beurre. Voilà, Notre ganache est prêt. et notre brownies est prêt. اي توا الجناش نحطها فوقها وهي سخونة. اوكي. هاك خرجناها من الفور. ريحة ما نقولكمش une odeur irrésistible. Alors moi je crois que je vais commencer à manger. Je mets le chocolat. Oui, on ajoute notre ganache. Un conseil, on la met au réfrigérateur ou si vous avez du froid comme ici, il faut mettre dehors au cas. En Tunisie, on ne risque pas de mettre dehors. Ouais. On n'a pas le même froid. J'ai un réfrigérateur à l'extérieur, au balcon ou bien à la terrasse.
Voilà, on répartit le chocolat, le ganache. نستويوها شوية. Encore chaud, hein. Faire attention. On a presque tout mis. Mais ça, on a presque tout mis. Mais ça, c'est la part du chef. Ouais. On ne jette rien dans la cuisine. Hein. لا خليوها تبرد وما ديك نقصها. On la découpe après quand... Après, on va la découper. C'est chaud. Hein. Faut faire attention parce que c'est chaud. Ouais. Ça brûle. ردوا بالنا من السخانة ما نحرقوش يدينا. نحاولوا نستويها على ماكسيموم باش تبدا تقبل كتير. انا صدقوني بنا فيها مش نورمال. نحب نرجع شويه نحكي لهم على الباك اللي باش نعملوهم. باش نعملوا باك غراتوي نتاع راس العام هذيك وعدتكم بيه. باش نعمل لكم باك سالي غراتوي اوسي. ومن بعد باش نعمل فورماسيون في الحلول العربي للي يحب. الحلول العربي سافا يتر معناها حاجات عندكم في سيربريز. باغ اكزومبل البقلاوه مانيش نقول لكم شنو هي سيربريز، زعما حاجه ما عملها حتى حد قبل. وتوليو دي بروفيسيونيل اللي يحب يخدم على روحو في واللي سا سوفي هكا. اللي يحب يخدم على روحو باغ اكزومبل ينجم يتبعني و نعملو واحد باك في الكعك الورقة، فيه كعك ورقة، فيه كعك العنبر، كعك اللوز، كعك الورقة، كعك العنبر، كعك اللوز، طواجن بنواعهم، معناها حلو تونيزوا. ونعملو زادا باك اخر فيه بقلاوه، انواع البقلاوه تاع تونس، البجاويه والبقلاوه وال avec un prix abordable. معناها le prix ça va être extraordinaire. هاكا في بالكم من توا on va préparer ونعملو دي لايف، نقراو فورماسيون ديريكت، وان شاء الله نتوما تكونوا نومبرو باش نخدموا مع بعضنا، نعملوا حاجه بروفيسيونيل. اللي يحب يعمل مشروع على روحه ويحب يولي يخدم على روحه بوركوا با، وحاجه تجيب حاجه. نجموا نعملوا من بعد دي فورماسيون في لي غاتو لي في البقلاوه. فما اون بيل سوربريز ما تعرف مانيش باش نقول لكم عليها، نقولها لكم في وقتها، اما مش باش تندموا بالكل. فما برشا حاجات اللي باش تتعلموهم وتتعلموهم على قاعده. نعمل لي شوكولا زادا براليني. وي on va faire زادا فورماسيون في لي شوكولا. اللي يحب يخدم دي شوكولا يولي يعمل مشروع في الشوكولا، يولي يبيع كل الشوكولا فوغي، ونعطيكم لي سكري لي استوس. ça sera معناها فورميدابل. وهاكا قولوا لصحابكم وقولوا للناس اللي يحبوا يشاركوا معنا مرحبا. وانا توا في لي جور كي سويف نقول لكم ونقول لي بري برودكت طلبي ça va pas être trop cher, ça va être بالعكس دي بري ابوردابل وباهين برشا معناها. وان شاء الله ربي يوفقنا ويجيبنا في الصواب ان شاء الله يا ربي. عليه بون نوي وباي باي، على بروشين.